نفرح بقدومك يا شهر القرآن ويا شهر الإحسان، فلا شهرا خيرا منه، وسألنا الهادي قبول من فيض الشهر ننول، وصلاة على الرسول قال تصوم تصح. أحبابي أتى رمضان بالرحمة والغفران، فيه ليلة قدر من فازوا بها سعدوا. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم، فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون، فيقولوا هل نحن منظرون، أفبعذابنا يستعجلون. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا، إن الله هو التواب الرحيم. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض، فلا تكونن ظهيرا للكافرين ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك، وادع إلى ربك. ضيفنا في هذه الحلقة الجديدة من برنامج مواهب موهوب في الحفظ، أتم حفظ القرآن كاملا وهو في ربيعه 12. ضيفنا اليوم محمد يحيى والمحمد العاقب والسالك. أهلا بك محمد يحيى ضيفا على برنامج مواهب. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. بالله من الشيطان الرجيم. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن 4 منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله
الله لهن سبيلا. دولة أوزباكستان ينضم إليه المتسابق محمد يحيى. محمد، كيف الحال؟ الحمد لله بخير. أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض ري أنت هاد وصفي. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. وأميته وصبابتي تحييه قمر سيدنا النبي قمرون وجميل سيدنا النبي وجميل وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله. بدرجة مهندس محمد يحيى من مصر. ازيك يا محمد؟ الحمد لله بخير. اولا برحب بيك يا مؤمن وبرحب بكل مشاهدين قناه اقرا ومتابعين برنامج مداح رسول. عذرا رسول الله عذرا حبيب الله إن قصرت في وصف فإن جمالكم لن يوصفا. جاءت قديما ذرة من نوركم قد جمل الرحمن منها يوسفا. والله لو قلم الزمان من البداية للنهاية ظل يكتب ما كفى. والله لو قبر النبي محمد تفجرت أنواره لا البدر ولا واختفى. والله لو جد العباقر كلهم في جمع أوصاف له والله لن تعلم